ايوا اجيو معايا نوريكم البارطمان اللي بغينا نشريو ان شاء الله، وقولوا لي الراي ديالكم. غنوريكم التفاصيل ديالها، واخا شي حوايج ما صورتهمش، عند بالي صورتهم ولكن حيت جيت للدار لقيت راسي ما صورتهمش. قولوا لي الراي ديالكم. البارطمه جاية في الشارع الرئيسي، المدرسة هي هذه اللي كنت كنصور لكم من قبل. انا نطلع للبالكون نصورها لكم عاوتاني. حدايا البوسطه، حدايا الكموني، العمارة نقية وجديدة. هادو الدروج بالرخام بالبيض نقيين. الثمن ديالها ما عرفتش واش غي شي وحدين غيقولوا لي مزيان، شي وحدين غيقولوا لي خايب. ما فيهاش l'ascenseur، كنطلعوا غير على رجلينا. هذه المرة الثانية اللي جينا، جا المرة الاولى راجلي بوحدو شافها هو عجباتو، ولكن جيت انا عاوتاني اليوم انا والدراري باش نشوفوها. وماشي باش نشوفها انا والدراري، باش تشوفوها نتوما معايا. انا دخلت على بركة الله. هذا البيت الاول على اليمين مع كتدخلي، هذا هو البيت الاول على اليمين. هي فيها 120 متر، فيها deux faces. هذا البالكو اللي كاين على اليمين اللي كيطلع على البلاصة باش تحطي الطوموبيل. المهم هذا البيت الثاني متقابل مع البيت الاول. هذا كان قال لي ولدي هذا غيكون بيتي، حيت مصبوغ بالزرق، الصباغه جديدة، كلشي فيها جديد الصراحة. الارض بالرخام في ال couloir. هذا البانيو كبير يا اختي، كبير كبير كبير، ديري فيه lavatrice، ديري فيه النشاف، ديري فيه كل شيء، تبارك الله وشد الخير. قياس بيت. هذه الكوزينة كبيرة حتى هي بزاف. الطاليان ما كيعرفوش يفصلوا. هاد 120 متر راه كتخرجي فيها العجب، وحنايا في المغرب. هذا بيت النعاس عاوتاني، هذا البيت الثالث، وكلهم كبارين، راه فيهم تقريبا شي 5 متر. هذا بيت الخزين زوين، عجبني انا، كيعجبوني الديور اللي يكون فيهم بيت الخزين باش تقداي، ما تبقايش كل مرة انت خارجه انت خارجه، كتقداي تقضيه ديال شهر وتخبيها ولا حتى ديال شهرين. هذا البيت الرابع، هذا عنده الشرجم على الشارع. دابا تكونوا فهمتوني. على اليمين كاين هذيك ال piazza ديال العمارة، وعلى اليسار كاين الشارع الكبير. هذه الكوزينة، البيبان كلهم معاودين مضوبلين، الجاج مضوبل، الصباغه جديدة، الارض نقية، الطفايات ديال الضو جدادين، كلشي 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 فيها جديد. قال لينا مسكين الا زعما بغيتو تشريو واش نتوما اللي تلوحوا هادشي اللي فيها الزبل ولا نجي انا اللي نلوحو؟ هذاك اللي جاي يورينا، حيت هادشي كله اللي فيها زعما غيتلاح. قلنا ليه حتى نشوفوا بعدا واش غنوافقوا ولا لا، ويقولوا لي حتى تقولوا لي حتى نتوما الراي ديالكم. والله الا مهم، انا باغا دار بوحدي، ولكن ما لقيناش اختي شي ثمن مزيان ومناسب، غاليين غاليين بزاف. والبارطمات هذه هي المدرسة، داك الشجر اللي هي هذاك هي المدرسة. هذا هو الشارع الرئيسي، كيدوزو الطوموبيلات في باب الدار، فتجلسي في البالكو تشوفي الطوموبيلات غاديين جايين عليك، ماشي زعما مدخشه ولا في الغابة ولا بعد، راه بلاصة وموقع زوين بزاف. البيوت متيسعين ومشمشين تبارك الله، كتدخلك الشمس من هنايا في الصباح وكتدخلك من الجهة الاخرى في العشية، يعني ما كاين لا غموله، ما كاين لا رطوبة، لا حتى شي حاجة. واكبر بيت هو هذاك الاول اللي وريتكم على اليمين. عجبتني فيها ان الشراجم معاودين، هذه هي اهم حاجة، مضوبلين. انا بالنسبة ليا مهمة هذه القضية. حاجة وحده اللي شوية ماشي ما عجبتنيش، ولكن زعما كنقول الا كتبت وكانت في الرزق اللي نقدر نعاود، هو البانيو. شوية ما عجبنيش اللوان اللي فيه وهذاك الشيء. هذا واحد التليفون كان بنتي عجبها، قلت لها لا بنيتي كنا غنسكنو، اييه حنا اللي بغينا نلوحو نشوفوها، واللي بغينا نلوحوها ناخذ كلشي غيتلاح، زعما الا عجبتنا شي حاجة ناخذوها، ولكن دابا لا. هذا البالكو ديال اللي على هاد ال face راه كبير، شاد الدار كلها من هاد الجهة. كنوريكم علاش كيطل هنايا. ما كاينش زعما شي دار اللي متقابله معاك اللي كطللك طل على وسط دارك وتشوف شراجمك، لا. من لهنايا ما كاين حتى شي واحد اللي يطلع عليك، وحتى من الجهة الاخرى ما كاين حتى شي واحد اللي يطلع عليك. كاين الديور اللي في الفصل الاخر كلهم فيهم غير السفلي، يعني ما كاينش اللي غيطلع عليك ولا يوصلك. هاد البارطمه جاية في الوسط، ما جاياش لتحت وما جاياش الفوق. لتحت من هنا كاينه بانكا، وجنبنا كاينه البوسطه، وعاوتاني تزيد غير شوية كاين الكموني، يعني كلشي قريب لك، المدرسة، l'asilo، ال collège، زعما كلشي قريب لك وزوينه. كاينه ال fermata ديال الطوبيس. انا عاوتاني بغيت نفهمكم مزيان، هذا هو باب الدار. انا دخلت باش تفهموا معايا وتعطيوني الراي ديالكم. هنايا راجلي مع الراجل كيتفاهم معاه. هنايا البيت الاول، كتزيدي واحد شوية كاين البيت الثاني، ها هو هذا. كتزيدي شوية كاين الحمام اللي قلت لكم كبير بزاف، عنده الشرجم حتى هو. الكوزينة كبيرة تقدري تعاودي فيها، تجلسي فيها، ديريها جليسه وديريها كوزينه. هذا بيت نعاس بالنسبة ولا بيت الدراري، هذا بيت نعاس عاوتاني. ايوا وهذه الفصاله ديالها، وهذاك اللي فيه المراية هو بيت الخزين. هي الفصاله زوينة وما زويناش، انا ما كرهتش كون كان soggiorno بوحدو، زعما من بين هادشي توفري soggiorno باش تبقى صالون، ديري صالون مغربي بوحدو. هادشي اللي قصدت لكم، حيت انا في نظري اللي شرا هاد الدار او البيت الاول على اليمين يكون صالون مغربي، ايوا والبيت الثاني يكون ديال الدراري، ايوا والكوزينه والحمام راهم متقابلين مع بعضياتهم. هنايا بيت النعاس يكون ديال الكبار، ديال زعما الوالدين، وهذا بيت البنيته ولا واخا كبير عليها بزاف. وحاجه اخرى صعيب تسخنيها مع البيوت كبار، ما عطيش ليهم حقهم في التصوير، وكنت كنصور غير بالزربه. الثمن ديالها هذا هو اهم حاجة، 58 مع داخله فيها l'agence. كون هضرنا مع مول الدار نيشان غيخليها لنا بديك 53 حتى 50، ولكن حيت داخله l'agence ودوك الاجراءات، هذا هو المشكل الاول. انت اللي تحكمي في الحرارة ديالها، ماشي زعما محسوبة لك مع العمارة. شنو اخر، التنظيف وداك الشيء 300 اورو العام. ايوا هادو هما المعلومات، عطيوني الراي ديالكم. مع العلم انا باغا الدار بوحدي، ما كرهتش شي دويره تكون واخا صغيرة، تكون دايرة بيا جريدة، واخا يكون فيها شوية د الاصلاحات، ويكون ثمنها على قدي. انا ما نقدرش على شي حاجة غالية، وما بغيتش شي حاجة عاوتاني مكارفصه اللي خصني فيها واحد 40,000 اورو باش نعاود ال tetto، باش نعاودها قاصحة عليا، باش نشريها ونعاودها قاصحة عليا. ايوا هداك الشيء اللي بغيت ما لقيتوش. الله يعطي كل واحد ما كيتمنى يا ربي. وعطيوني الراي ديالكم، واش مزيانه، واش تستاهل. فيها بيت في السطح، وفيها cantina، وفيها كراج. ايوا عطيوني الراي ديالكم، شنو بان لكم، واش نزعم ولا لا.